الناس اللي مازال ما صايبوا الطروات دي يجيبوا البلان ديالكم تكوبيوه بحال هكا، بحال كيما درت انا. هذا هو البلان ديالي، كوبيتو هنا. نحيد منو الشراط، نحيد منو البيبان، نحيد منو الكوطاسيون، هاد الرقومه والالعاب وهادشي كامل. هاد البلايص اللي فيهم البيبان خليهم بحال هكا، حيدت منهم كلشي. البلايص دابا اللي فيهم البيبان غادي نطولهم. انا ما عنديش باب، خصني نحيدها. انا ما عنديش باب، عندي الصالون يبقى محلول، خصني هاد اللعيبه نحيدها ما نخليهاش. انا عندي باب، غنسد بحال هكا البيبان ديالي كامل. الباب ديال برا حتى هي غادي نجي، غادي نبدا ناجوستي فيه هادشي كامل. عندي اجوستي فيه هنا. بريمي بريمي أجوستي فيه. البلون ديالي يولي بحال هكا، حتى شي حاجه مسروقه. اجوستي فيه هادشي كامل، يولي كلشي مطلوق عادي بحال هكا. بعد كدير لي ريجيون. كيبان لك هنا عندي شي خطوطه هنايا زايدين. الا كانوا هاد الخطوطه ملاقين، ملاقين واخا هما زايدين، غادي يتغاجيو لنا هادشي. الا فهم نبقى نقيس شي حاجه انت كيدور هذا كامل، كنقيس هنا هنا بحال دابا هذا هو مبغيش يعطي، يعني هادشي راه شي حاجه هنا ما ملاقياش، شي حاجه هنا ما كاملاش. نرجع باللور قبل ما ندير اكتيفيت لي ريجيوني. نرجع شنو عندي هنايا ما مريقلش. انت بحال دابا هنا عندي واحد الطريف. كيبان هنا هو عندي هنا واحد الطريف حتى هو. نسدو هاد الطريف. كيبان هادشي ناضي مريقل دابا. نجربو دابا عاوتاني ريجيوني. ها هو دابا تشرك نورمال دابا صافي. من بعد تنديرو سوستراكسيون هادي، كنسيليكسيونيو على برا، نفاليدي ونسيليكسيوني كاع هادشي اللي عندي لداخل هنا. هذا البلايص اللي فيها الطواليت تنفاليد. تنجي لافي ايزوميتريك، هاهي كاينه الفوق. تنسيليكسيوني هادشي كامل، تنجي لهادي اكستروزيون، برك عليها كنطلع ثلاثة. كنكليكي ثلاثة هي كيبان لكم الرابور هنا لتحت في هنايا، هنا لتحت فين حاط السوري. تندير ثلاثة وتندير اونطري. الا طلعت لي شي شبكه بحال هادو هما ديك الخطوط اللي كانوا قبيله عندي زايدين، تنجي تنسيليكسيونيهم تنسوبريميهم. هاك ها هو الشكل ديالي دابا ولا مريقل. دابا غادي نلونو. شي ثقيل هادشي، ها هو تلون ناضي. من بعد دابا هو كلشي تقاد. الا بغينا نحلو صراط باش نرجعو لفي اون بلون، كنديرو بحال دابا نبدلو اللون، نديرو بحال دابا الاحمر، نديرو ريكتونغل.
كنجيو لهاد البلان ديالنا هو اللي محطوط، كيكون كي هذا محطوط، ما يكونش عواج ولا شي حاجه، كيكون نفس هاد البلان اللي طرا ديال نفس الاخر. نجيو للشرازم ديالنا بحال دابا الشرازم هكا كندير ليهم ريكتونغل كاملين. ريكتونغل ريكتونغل طاق. فين عندي هذا الشرجم ديال الطواليط، بحال الا الشرجم ديال الطواليط تيجي عالي على هاد الشرجم هادو. من الاحسن هاد الشرجم هذا تخليوه بوحديتو، خليوه حتى صايبو بوحديتو. فين كتساليو هادو كتسيليكسيونيو كاع هادشي الاخر. نورمالمون الا كنتو عندكم غير هاد شويه ديال المستطيلات ديال هادو، غديرو غير سيليكسيون سيميلير، غيتسيليكسيونيو هادو كاملين. ولكن الا كنتو دايرين هنا في جهه اخرى يتسيليكسيونيو كاملين، بحال دابا هانتوما عندي هنا وما تسيليكسيونيو حتى هنايا. شتي، من الاحسن ديريها بحال هاك، سيليكسيوني واحد بواحد. طاق طاق. ندير ليهم من الاحسن ندير لهم ديبلاسي باش تبقى عاقل على الشراجم اللي درت. نرجع كنحطهم هنايا في الطروالد. كنرجع للايزوميتريك. الايزومتريك كيبانو ليا هما تحطو هنا عندي في الارض. كاين اللي كيتحطو عندو الشراجم هنا الفوق، كيعاود يديبلاسيهم بثلاثه وتيهبط لتحت، يديبلاسي وتيرجعو لهنا لتحت. دابا نعاود نحيد الشراجم باش تكون فيهم لاليج، نطلعوهم ب1 متر. اللي عنده لاليج بغا يدير اكثر من 1 متر يدير ديبلاسي، طلع الفوق. كيكون عندك داك اف 8 كدير 1 متر، كيطلعو بحال هكا. من بعد باش كتحلهم كتعاود تسيليكسيونيهم هكا. تسيليكسيوني شي حاجه اخرى. طاق. كنعاودو لهاد اكسترودي. كيبداو يبانو لك هكا كتحلو كدير 1 كاين اللي باغي يدير شراجم متر و40 يديرهم، اللي كل واحد يبان هنا راه تيبان لكم داكشي اللي كنكتب لتحت. ندير اوكي. دابا الا لونا يبانو بلايص الشراجم ما مخوينينش، مازالين عامرين. كنحيدو التلوان، تنجيو لهنايا لهادي سوستراكسيون. كنسيليكسيونيو الشكل ديالنا لي 3 دي ونفاليدي، وعاد نسيليكسيونيو هاد الشراجم اللي درنا. كنفاليدي كيبان لك الا لونت دابا يبان لك الشراجم تحلو هما الشراجم ديالي تحلو. نحيدو اللوان، نرجعو لفي اون بلان، نمشيو لداك الشراجم دابا صغيور اللي صايبنا، اللي قلنا ديال الطواليط غادي يكون عالي. فينا غنديرو عاوتاني ريكتونغل، نسيليكسيونيو الشرجم، نديرو ليه ديبلاسي من هاد القنت في الطرواد دي بحال هكا. نجيو الايزوميتريك، هاد الشراجم هادو ديبلاسيناهم الشراجم هادو ديبلاسيناهم نبلولا ب1 متر، وعاوتاني حليناهم 1 هذا نديبلاسيوه. الا ديبلاسيناه ب1 متر وبغينا نحلو فيه 1 غادي يجي طويل، غنديبلاسيوه بكتا، غادي نديبلاسيوه بحال دابا ب1.80 ديريكت. هو جا عالي. غنحلو دابا نديرو اكستروندي 0.4، تكون فيها 0.4 الاغلبيه الشرجم بحال هكا. نديرو ليه سوستراكسيون بحال كيما قبيله، نفاليديو ونجيو الشرجم عاوتاني نسيليكسيونيو ونفاليديو. اللون يبان ديك الشرجم صغيور حتى هو تحلاو. ها هما الشرجم ديالنا تريكلو. دابا الناس اللي باغيين يديرو لادار، كترجع لفي اون بلان بحال هكا لادار، ردولو البيض، نديرو ريكتونغل، سيليكسيونيو ريكتونغل. هنا ما غاديش يجيني حيت عندي شكل مرون، ندير بوليلين، نديرها في صفر. اللي عنده شكل مربع راه تيدير غير ريكتونغل. نحيد هاد ديالي، ندير ليه ديبلاسي، بلاصيه لتحت.
من بعد هذا نعاود نحتاجو ندير منه نسخة اخرى كوبي نحطو هنايا. دابا هذا هو ديال اللي غادي ندير ديال لادار. نجي لهنايا، كاين اللي كيكون عنده كل خط بوحدو يدير لا ريجوني، اللي مصايبه هكا بحال بولينين ها يبرك عليه يدير لا اكسترودينيشن غادي تطلع. دير 0.0 20 سنتيمتر غتجي بحال هكا لادار. اون فوا يدير لها بحال هكا يهزها يدير لها ديبلاسي، يهزها من القنت يحطها فوق في القنت ديال الديسان ديالو. يلون دابا يبان ليه داكشي تسد من الفوق ها هو نورمال. هنا دابا نرجعو لفي اون بلون، وهنا دابا نصايبو ديك الحيط لا كروتير. هاد لا كروتير غنشدو هدا نديكاليوه لداخل ب0.20. اللي بغا يدير الحيط لداخل 0.10 يدير، اللي باغي يدير كتر يدير. نديكاليوه لداخل، نديرو لي ريجيوني سيليكسيونيو هكا ريجيوني، نديرو سوستراكسيون باش نحلو الوسط يبقى خاوي. كنسيليكسيوني هدا ونفاليدي، ونسيليكسيوني هدا ونفاليدي. نرجع للايزوميتريك سيليكسيونيه، ندير اكسترودي هي كتبان ليكم هنايا. ندير 0.60 بحال، ندير بحال هكا. الا لونت دابا يبانلك هداك خوا من الوسط، خاوي من الوسط هاهو خاوي. كون ما درت ليه شيء هادي سوستراكسيون كون غادي يبقى عامر من الداخل. هزو من هنا ديبلاسي، نعاود نديبلاسي فوق الهدار طق، حتى فوق الهدار ندير ايشاب. ها هو داكشي ديالنا مريقل. اللي باغي عاوتاني حتى لتحت يدير ديك لاضه التحتانيه يديرها بحال هادي يكوبيها بحال هكا، يدير ليها كوبي، حيد اللون باش ما يتقالش هادشي. يجي ليها هي هادي يتسيليكسيوني بوحدي، يدير ليها كوبي، يهزها من هنا يعاود يحطها لتحت. دير لوانه تبان لكم الشراجم كتبان صفوريه لتحت. بالنسبه للشراجم وديكشي نديرها في فيديو اخرى، نصيفط عليكم في فيديو اخرى.